السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم في قناة مواهب ثروت مع وليد حسين. النهاردة فيديو جامد جدا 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 اللي عنده مشاكل في الكوبلين الداخلي. لو أنت أول مرة تتفرج معانا على القناة ما تنساش تعمل لايك واشتراك في القناة. طبعا الفيديو ده مخصص أصلا للناس اللي عندها مشاكل في الكوبلين الداخلي وإزاي تحل مشكلة الكوبلين الداخلي. مشكلة الكوبلين الداخلي لو عندك فيه رعشة ممكن تقدر تعمل حلين مش مكلفين. لو انت عندك رعشه خفيفه ورعشه بسيطه ممكن تحط ورده ورا الكوبري الداخلي. ورده بتتحط هنا كده علشان خاطر تدخل الصليبه بعيد عن المكان اللي فيه الرعشه، المكان اللي فيه التآكل. فبعد كده هتلاقي العربيه ظبطت معاك. طب انا لو حطيت ورده وحطيت الكلام ده والرعشه لسه موجوده، طبعا الافضل قبل ما ابدا الفيديو، الافضل في القصه دي كلها التغيير الكوبلين نهائيا. اما لو عايز احل المشكله لوقت معين لغايه لما اجيب كوبلين، مش هيكلفني. لو انا عايز اصلح الكوبلين الداخلي مش هيكلفني اكتر من حوالي 50 جنيه 60 جنيه. طبعا ايه هو الحل زي ما انتم شايفين هنا. طبعا انا عملت الفيديو علشان خاطر بس يبقى الفيديو قصير ومش طويل، وعلشان اختصر الفيديو. زي ما انتم شايفين هنا كده عندي الكوبلين ده كان فيه ريجه جامده من الاتجاهات دي كلها. ابتديت اللي انا عامله مكان الريجه دي لحام حديد، وبعد ما مليت اللحام الحديد بدات اللي انا اجلخه. بس عشان اجلخه مكان التغليخ صعب، والمبرد لو انت معاك مبرد مش هتقدر تبرد، او قوه المبرد مش تقدر تبرد الكوبلين الداخلي. فانا جبت شنيور زي ما انتم شايفين، وبجيب طقم بيركب فيه من عند اي موان. طقم ب 30 جنيه او ب 25 جنيه. الطقم ده فيه حوالي مثلا دي 1 2 3 4 5 5 حتت من الجلخ اهمت. ادي 1 2 3 4 5 5 حتت من الجلخ الصغير اللي هو بالشكل ده، وعلى مقاسات اقدر اشوف الكوبلين بتاعي مقاسه قد ايه، وابتدي ان انا اشتغل عليه بالصاروخ زي ما انتم شايفين كده. انا ابتديت بالصاروخ اعمل كده. ابتديت اللي انا مليت اللحام هنا كده، وابتديت اللي انا اكله زي ما انتم شايفين بالصاروخ، علشان خاطر الصاروخ اهو. وبتجيب الطقم من عند اي موان وبتبتدي اللي انت تملى زي ما قلت لك اللحام. وبعد ما بتملى اللحام، بس عايزه حداد يكون حداد شاطر ما يعلقش اللحام قوي علشان ما ياخدش منك وقت في التجليخ. وطبعا ده الفيديو ده ما حدش يجي يقول لي يتصل بيا يقول لي انا عايز اعمله، لان انا بعمل تجربه على عربيتي. انا لما باجي اعمل حاجه زي كده علشان ما حدش يشكك فيا، بعمل تجربه على عربيتي علشان لو في اي مشكله ما سببش لصاحب العربيه مشكله. طبعا بعد ما اخلص وبعد طبعا انا بنعم مكان الصليبه اهو. طبعا انا بمشي على الجلخ على البيان القديم بتاع الكوبلين القديم، بتاع الكوبلين، علشان خاطر الكوبلين ما يتاكلش معايا زياده عن اللزوم، وفي نفس الوقت ما يبقاش معاه عامل مشكله. طبعا زي ما انتم شايفين كده الكوبلين اهو. ببتدي اللي انا بقى ابيت الصليبه، بشوف الكوبلين مرتاح مكانه اهو. زي ما انتم شايفين ادي الكوبلين اهو. الكوبلين بقى يرتاح ويبات لغايه الاخر اهو. كوبلين بايت لغايه الاخر عشان الناس برضك يبقى عندنا مصداقيه في كلامنا. ادي الكوبلين. طبعا الكوبلين كنت بهزه في هزه جامده، لان كان الريجه بتاعت الكوبلين جامده جدا، فكنت بهز الصليبه بالكوبلين كده، كان بيعمل معايا رعشه. طبعا انا فكيت زي ما قلت لكم عشان الفكره بس تبقى واضحه. بتحط ايدك على مكان الريجه نفسها وتشوف الريجه فين، وبعد كده بتملى اللحام على الاتجاهات اللي هي اتجاهات بتاعت الصليبه كلها. وبعد كده زي ما انتم شايفين كده بتيجي تمشي بالجلخ خفيف كده
بالجلخ كده اهو. بس طبعا زي ما قلت لكم لازم يكون الحداد شاطر عشان ما يبقاش يعلي لك اللحام وتبتدي ياخد معاك وقت في التغليق والقصه دي. طبعا انا هوريكم برضك بعد ما اغسل الكوبلين الداخلي واشحم، وانا بشحم وبقفل اوريكم. زي ما انتم شايفين كده طبعا انا غسلت الكوبلين اهو، وادي الكوبلين اهو الثلاث فتحات بتوع الصليبه اهمت. لو خدتوا بالكم هتحس ان الكوبلين بقى جديد من جوه. ابتدي بقى اللي انا ايه شحم الصليبه اهي. ادي الصليبه اهي، اللي انا شحم الصليبه تشحيمه حلوه. بعد كده شحم الكاس. اهم حاجه يكون الشحم زي ما قلت لكم في كل فيديوهاتي، اهم حاجه يكون الشحم حراري، بترومين بقى، موبل، اي نوع حراري. بعد كده طبعا اهم حاجه الكوليه الحديد. طبعا في اماكن ما بينفعش فيها الكوليات الحديد غير لما بتطلع الكوبلين زي كده بالكامل زي كده. زي ما انتم شايفين بجيب بواعي الزرجينه. طبعا اهم حاجه قفله الكوليه، لان قفله الكوليه دي هي اللي ما بتسربش الشحم، ما بتخلي الكوبلين الشحم بتاعه يتحفظ عليه على طول، علشان خاطر ما بيبقاش فيه تسريب في الايه من مكان الكوليه. ادي طبعا الكوبلين اهو. طبعا ما فيش اي بوش في الكوبلين، كنت بهز الكوبلين كده الاول يبقى معايا فيه بوش جامد. ادي الكوبلين اهو زي ما انتم شايفين، يعتبر الكوبلين رجع ايه، رجع جديد. كوبلين طبعا الكوبلين الداخلي هنا في العربيه عندي يختلف غير الكبانن الداخليه التانيه. الكبانن الداخليه التانيه بتبقى صغيره، وفي كوبلين اطول من كده بردك بيبقى طويل خالص، ده اللي بيبقى اكسه قصير ويركب الكوبلين يمين او شمال، علشان خاطر بيبقى عاملين له الزور ده كماله، وبيبقى راكب ناحيه الموتور بكرسي كده، والكرسي ده بيقعد على الايه، على البليه دي. لو الفيديو عجبكم ما تنسوش تعملوا لايك واشتراك في القناه، وشكرا ليكم في قناه مهندس سيارات مع وليد حسين.